السلام عليكم، اهلا وسهلا متتبعي قناة ايزابيل العربي، ومرحبا بالزوار جدد لاول مرة يشوفوا القناة او لا تطيح عينهم على شي فيديو من الفيديوهات ديالنا. نتمنى يعجبكم المحتوى ديال القناه. رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير. كيف ما كتشوفوا مشيت اليوم، اليوم الاربعاء، للسوق الاسبوعي ديال المدينة ديالنا، وهذه الاول مرة نمشي لهذا السوق الاسبوعي. وصراحة حتى الاسواق الاسبوعية بزاف ما كنمشيش ليهم، مرة زعما من الصغر ديالي. فراكم كتعرفوا المتتبعين، عزيز عليا هكا الطين وهذا الشيء، لابد ناخذ الباروك في رمضان ديال الطين وديال الصناعة التقليدية ديال بلادنا. صراحة هذا الفيديو كنت تمنيت انني كنت باغا ندير معكم واحد الجولة كبيرة ولا جولة يعني تكون طويلة في السوق ديال الخضر. كيف ما كتعرفوا الخضرة راها دابا دايرة واحد الحالة يعني متذبذبه، الاسعار مرة طالعه مرة هابطة، ولكن الصراحة كانت درجه ديال الحرارة، كانت الحرارة مرتفعة شوية وما قدرتش انني نصور ان فيديو يكون طويل، ولكن خديت واحد اللقطات واقتباسات. فنتمنى هكا تبدلوا الجو معايا كيف ما بدلنا الجو حتى حنا، وخرجنا البنية شافت الفريخات وشافت الجو ديال الاسبوع ديال السوق الاسبوعي. نتمنى تبدلوا الجو معايا. والصراحة الخضرة اليوم كانت شاعله فيها العافية، شاعله فيها العافية كيف ما غتشوفوا. يا ربي ترحمنا ويا ربي تدخل علينا هذا رمضان بالصحة والعافية، وعليكم وعلى الجميع. واللي جات عينه على هذا الفيديو يا ربي تفتح ليه بيبان الخير وتخلي ليه صحيحته وتشد ليه في حبابة يا ربي امين. نخليكم تشوفوا الفيديو، فرجه ممتعة، والى فيديو مقبل ان شاء الله. لاول مرة يشوف القناة ما تنساش هكا تشترك في القناة، فاش بان الى عجبك المحتوى ما لحنا هكا شي فيديو ولا شاركت معكم شي ولا شاركت شي فيديو في القناة، تبقاو هكا توصلوا بالاشعارات ويكونوا من الاولين اللي يشوفوا هاد الفيديوهات. خليت لكم الراحة والى فيديو مقبل ان شاء الله. كلشي 1000 فرانك اليوم. تعيزي خليني نعيث ما توعي هو يا مع راسك. شحال صاحبي؟ عبرنا بفرنك 180 العبار. بنجال وفلفله هذا كامل 160 160 حتى البطاطا. خيزو شحال؟ خيزو عبرنا 80 60. بطاطا بطاطا. تكلم. انا جوج. شحال؟ 80 80 80. مرحبا شحال هنا؟ هاكي دير عيسك في ميك. شحال تيقول اختي 160؟ شحال ليمونه مال؟ 170. فاكتور ولا بلاش؟ الفاكتوره. ومراد مراد والسي مراد يا راه يكتب. اتاي هو فليو. شحال فليو؟ فليو يدير 8 30 ريال. شحال هذا شحال؟ ترى كل دوريجين مال الشرفين حتى اللي مليح معاود زين. شو اختار شو بحال على هذا 160 180 ما عرفتش.